وفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون فيديو جديد، اناقة جديدة وفرناها في المحل. كما راكم تشوفوا وفرنا لكم هذه vase، الله يبارك ما شاء الله، للديكور. كاين كبار وكاين صغار وكاين متوسطين. نبداو على بركة الله بهذا الموديل. كما راكم تشوفوا شكل حله جديدة في الالوان اسود، marron، احمر، ابيض، الله يبارك ما شاء الله. هذا السعر تاعو 50000. عندنا موديل كيما هكذا تقدري تحطي فيه الورد تاعك تستيكي، 65000، هذا كامل 65. عندنا موديل حجم كبير كيما كيدير 95000، les couleurs تاعو كامل مليحة، السعر تاعو 95000. عندنا موديل كيما هذا هكذا يدير 95، motif واحدة أخرى كيف كيف 95، حاجة جديدة الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نشوفو موديل واحد آخر كيما هكا simple كيف كيف 95000. كاين يجي مخطط كيما هكذا وكان يجي simple 95. ها في الابيض تاعو الله يبارك ما شاء الله 95. عندنا موديلات كيما كيديروا 65. ها هذيك vase تحطي فيه الورد تاعك يا امي الحبيبة، حله جديدة ما شاء الله. امي الغالية، امي الحبيبة، كما كنت شتي معايا ال vase تاع اليوم ولا اروع ولا اجمل. هذا 65، هذا هكا 95، مخطط ولا simple، ها ديك المخطط. وعندك هذا 65000، عندك هذا 95000، وعندك هذا 50000. متابعين اوفياء، ولكم شكرا حسن المتابعة، انتظرونا بجديد اخر، مع السلامة.